الاخوان، غادي نهضروا شوية على المنتخب المغربي والتحليل ديال المقابلة. يعني 5-0 راه باينة، المسالة واضحة وضوح الشمس، النهار جميل. يعني المنتخب تبارك الله يعني مستوى كبير، لاعبين العيار الثقيل، رغم ان فعلا زياش ما لعبش وابراهيم دياز، ولكن كاين واحد المستوى كبير في هذا الماتش هذا، وكاين واحد يعني شي لعابه اللي هما بينوا على المستوى الكبير. بالعمري ربحنا الثروة، يعني اللاعب الجناح الايسر اللي دائما تنتشكاو منه، وفي التالي تنلاحظوا بان كاين واحد l'équilibre ما بين الاطراف، الجهة اليمنى والجهة اليسرى. اذا هنا في هاد الماتش يعني ربحنا بعض اللاعبين، منهم هاد بالعمري هذا اللاعب دراجة، وكان لاعب سابقا للفتح الرياضي، راه ما كان نيت تيلعب مع اكرد، وكنتي تيتريني به نيت ولد الركراكي، وفي التالي يعني كاين واحد الانسجام في الدفاع نسبيا في هذا الماتش هذا، رغم ان فعلا يعني الفريق ديال افريقيا الوسطى ما مصنفش عالميا، طبعا مرتبه 136 ولا ما عرفتش حاجة بحال هكا، ولكن ما ننساوش بان دائما المغرب باقي في ال niveau ديالو العالمي، في المرتبة العالمية ديالو. وقضية اخرى ان المستوى ديال بعض اللاعبين فعلا اللي كانوا في كاس العالم نزل، منهم النصيري اللي عنده تخبط في المستوى، يعني تيلعب مع يعني واحد الفريق اللي هو نسبيا متوسط في تركيا. وقضية اخرى ان يعني ربحنا بعض اللاعبين jeunes اللي يلا جاو، منهم الصحراوي، منهم ازنو كنت تمنيت يلعب ازنو ويلعب الصحراوي باش نشوفوا المستوى فين وصل ديال هاد les jeunes هادو. وهاد الصحراوي كنت تمنيت يعطيه بعدا على الاقل واحد 10 دقائق ولا ربع ساعة باش يشجعو، باش يعني نسبيا باش يعني يفرح هاد اللاعب يلا كي جا. هو واحد الدري شي ما عرفتش من واحد اللاعب شي لعب مع فيرونا ايطالي ما عرفت سميتو باقي. وكاين واحد الخبر زوين قريته قبيلة، يعني ان الجناح الايمن ديال الريال مصاب اللي هو كارفاخال، واللي سمعت انا باللي اللاعب المغربي اللي عيط عليه فعلا وليد الركراكي، عيط عليه انشيلوتي، طلعوا من الامل الى الفريق الرسمي اضطرارا. ولكن هذا من الصالح المنتخب المغربي، لان الدري هذا عنده 18، الى انسجم يعني ربما هادشي فكرنا في القصة ديال وليد، ديال القصة اللي وقع ما بين زيدان وحكيمي. يعني كان حكيمي في ديك الساعة كان في عمرو 20 عام ولا 18 شوية، زيدان طلعوا الريال، ملي طلعوا الريال صافي يعني من تما عيطوا ليه المنتخب، من تما بداية حكيمي. اذا هاد اللاعب هذا اللي سميتو مشيت ليه سميتو اللي عيط لانشيلوتي، اللي عنده 18 عام، مغربي طبعا، تيلعب مع الامل ديال الريال، هذا غادي ينفعنا الى هو انسجم مع الفرقة الاولى ديال الريال، يعني غيقول الكلمة ديالو.